خصوصا استعدادا لمباراة برشلونة. هنا ألابا، ريبيري في الانتظار، لمسة وصلت إلى كوستافو، لمسات خطيرة، ألابا، كرة، جول! الزعيم يضرب بقوة في هذه المباراة رغم استقبالهم بالورود. نعم، طموحاتهم ليست لها حدود يا هانوفر. ضربة أولى عن طريق ألابا تصل إلى مرمى سيلر، تمريرة وصلت، فرحة اكتملت، سجل ألابا بأقدامهم في هذه المباراة. الله الله الله، ألابا حتى أقدام الآخرين تساعدكم على التسجيل يا بايرن. نعم، سجلوا بنيران صديقة في هذه المباراة. اشتاندل هو من تسبب في ذلك، وهو من يحسب باسم هدف المباراة، ولكنه كرة من جديد. كورو، تمريرة خاطئة من كورو، وصلت إلى بيتزارو، يا الله، جول ثاني في المباراة، هدف ثاني في المباراة. ريبيري يستقبلونه بالورود وطموحاته ليست لها حدود. يسجل في مرمى هانوفر بخطأ يرتكب كورو، لكن لمسة وصلت من بيتزارو إلى ريبيري، يسجل هدف ثاني في المباراة. 2-2-2 للنادي البافاري، ومن بين الأقدام يا سيلر هدف، وهاتها هاتها من الشباك، هدف ثاني في المباراة. وفرحة هاينكس بالتأكيد لهدف ثاني يسجل ريبيري، فرانك ريبيري في هذا الموسم.